السلام عليكم. توجور ليكيب تاع دار البيضاء اوني في القهوه تاعنا 58 دار البيضاء اون فاس لا ميتيو كيما درنا قبل المونديال دي كريتيك كونستركتيف بور ليكيب ناسيونال كيما نقولها ونعاودها اوني دي ناسيوناليست اوني با دي زيكسبير نحبوا الفريق الوطني تاعنا مسيو راورا ومسيو سعدان. رحنا لافريك دو سود جينا من لافريك دو سود on soutient notre équipe nationale jusqu'à la fin de nos jours. Mais on est déçus. Déçus de quoi? Déçus du résultat. Déjà on a, comment dirais-je, on avait des sentiments, des pressentiments, كما يقولوا إحساس بلي كنا رايحين نديرو فياسكو. Après les qualifications, لعبنا كوب دافريك جازت بلي موان دو بور دي بليسي كاتاستروفيك وكنا مقنعين وفرحنا بينا قلنا ما عليناش قلنا معليش وعليكم السلام ورحمه الله قلنا معليش قلنا ان شاء الله اذا كتب ربي تتسقم في المونديال ما عليناش كنا تسقم في المونديال سيتي لو سوي دو شاك الجيريان في 40 مليون. حنا كيما نقولوا حنا رانا دي جون هنايا بارمي لي 40 مليون دالجيريان. نبداو بمسيو بريزيدون لا ريبوبليك اللي نحبوه بزاف دعم الفريق الوطني بلي مليون دورو بلي كاع لي سبونسور ربراب سي غراس او بريزيدون لا ريبوبليك كوكا كولا غراس او بريزيدون لا ريبوبليك فخامة رئيس الجمهورية نفتخروا به هنا وافتخرنا به في لافريك دو سود. سي سعدان يهضر غير روراوا جامي ذكر حاجة أخرى الحاج روراوا الحاج روراوا الحاج روراوا. أنا بيرسونيلمون شوي ديسو، الناس يسون ديسو. لي موين اللي درناهم كاع الفريق الوطني جبنا اسبيبار كومبلي ياسين، اسبيبار كومبلي مفتوحة باش يخدم لنا الفريق الوطني، لي بليسي اي تو سا، ما عليناش. حنا رحنا لافريك دو سود باش نديرو نتيجة، باش نخرجوا من 82 86 جي بارلي افيك دي جوار في كاب تلاقيت فيهم في لونغ ستريت يا رابح خويا قال لك حنا كرهنا مازلنا فرضوا فوق دارنا 82 حبينا هذه لا جينيراسيون طلع تكري ان ديكليك وبان حنا ديجا حضرناها لو 29 مي باللي يا شيخ سعدان الله ينصرك وقلنا له الله ينصرك وقلنا له الله ينصرك. ليكيب هذه امنا بها وتروح للدوزيام تور صح ولا لا؟ والله غالب اسمع باش نلخصوا هذه النقطه في كلمه واحده هو تلمو خاف لي زيكيب تلفلو كاع لا سلوفيني لونجلتير والله العظيم كاع سي دي زيكيب كرونابل نامبورت واحد تلاقينا به هنا كي جينا هضروا هنا الاحباب وكير الله يبارك. حنا كيما يقول لك الانسان شغل لعبوا بلا بانيك لعبوا دي جون بلو خايفين جو سي با هي ماشي لي جوار سي با كاستيون دي جوار ولا سي سعدان كلموا هما وصلوا للمونديال دار لهم اون تاكتيك دو جو نلعبوا سي كوم سي يجونا لي بال رومبالي دير لو مور جو با انا بيرسونيلمون هضروا هاد دي غران اكسبير قال لك اون ريان كومبري واش يعني فريمون اون اي ديسو. يعني المونديال هذا جاز شغل تلمون جاز تم وخرجوا دي غران زيكيب داكور خرجت الايطالي خرجت البرتغال خرجت فرنسا خرجت البرازيل خرجوا داكور بصح حنا كي نشوفوا الباركور تاعنا اون ميريتي ميو داكور اون ميريتي ميو فاسيلمون دوزيام تور. دركا تشوف حنايا تشوف دي غران زونترينور يقول لك باللي سي ان بيلون نيجاتيف دي زونسيان جوار يقول لك واحد كيما عمار يرحم والديك يقول لك سي اون مانتيان سعدان سي ديكتاتوريال. دوك اش معناتها ديكتاتوريال وصل الخار اسمها شغل ولات لنا بلاد ديكتاتور. حنا الحمد لله سي ان بي ديموقراط تيلمو ان اونسيان جوار واش يحس الشعور تاعو بقلبه. تشوف نتايا واحد كيما بالمغرب يقول لك اون اورجونس ان باترون في ليكيب ناسيونال قالها بحليف ان باترون ليكيب ناسيونال قالها بالمبروك لازم ان بري تكنيسيان في ليكيب ناسيونال ان كرون انترينور ليكيب ناسيونال. يا سعدان قلنا هذاك باللي سي بون وصلتي ان مومون وين خلاص ماشي نقولوا الشعب كرهك الشعب ما كرهكش
انا باش با نكره انا مؤمن لا اله الا الله ما نجمك انسان سي بون الشعب يفو شونجي ان بو دار توجور كوس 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 تكرهوا توجور يعطيك الصحه دونك هو انا نقول هذا مبروك عليك لي 2 اللي جايين ومبروك علينا في السنه اللي راه جاي تو سامبلومون هذا واش حابين نقولوا له هكذا انا نقولها له الفياسكو جاينا ويجينا اون طوريان افيك لوي ديجا حنا من اللي جينا من المونديال الناس والله العظيم تدوا على البالون يقول لك انا والله نقرا ديما سعدان هو فرحان بروحو يصرفو هو رايح جلفا يروح لقسنطينه يروح ان بو بارتو اي نون سيلمون يتخوف لوكازيون باش يكريتيكي لو فري سيبورتور الجيريان انا شويه ان فري سيبورتور الجيريان هادوما سي دي فري سيبورتور اللي راحوا لافريك دو سود سي دي فري سيبورتور اللي راحوا لاندرمان سي دي فري سيبورتور اللي بكاو عليها هنا وخرجوا مور الماتش تاع اندرمان سي دي فري سيبورتور يا سعدان l'Algérie elle a de la chance وانت vous avez de la chance كيما انت كيما روراوا مسيو روراوا هذه لا شونس تاع 40 مليون بالجيريان اللي تبعوا الفريق الوطني من طفل صغير حتى للشيخ مولا انا والله العظيم يا خوتي كنا في هات في داليا كوتي دو بريتوريا شفت ليماج تاع السكان اباتو معوش متاسف هاد كاع اللي فريمون جازوا على ليكيب ناسيونال من الفلان والرواح يعني فريمون يعني يفو انسان يعجز اللسان يهدرها tu vois ce que je veux dire هي tout simplement قلت لك كيما اوريفون من موطون يدخل لو مويان يقول لك هذوما الناس اللي راهم يهضروا عليا في القهاوي يجوا يحكموا ليكيب ناسيونال انا نقول لك بكل صراحه شيخ سعدان انا ما قريتش كيما انت فوزات لو ماجسترا سي صا هي ماجسترا دكتوراه في التدريب الله يبارك انا نقول لك صح عندك دكتوراه في التدريب بصح عندك نيفو بريمير في الكوتشينغ والو ماشي باش نضحكوا ولا والو وتزيد تقول باللي الناس يحبوا لازم يدعموا الفريق الوطني هذا انا نقول لك باللي ندعموا بلا ما تقولها لي انا خليت ايماج تاع لو فري سيبورتور الجيريان ارحاب محمد وليد الدار البيضاء كيما يقول لك لو سيبورتور لي بارمي 40 مليون d'Algériens tu vois ce que je veux dire l'action est vraiment قاس ناس même en Afrique du Sud انا بيرسونيلمون رحت بها وجو سي باللي شغل اون فولي ميم ماركي ليستوار هذاك النهار اللي شفنا الماتش تاع الانجليز اون فولي ماركي ليستوار كومون ميم نو فرير بنزيما اي ناصري on les a pas oubliés comment انا جو فولي بور لونسي الميساج هذا tellement انا حبيت ليكيب ناسيونال هذه تكون de A à Z, من premier 23, gagne niveau mondial. Et j'ai demandé à Monsieur Blatter en direct, fait 4 ans, match en anglais, avec les couleurs nationaux. C'est nos frères qui m'ont dit ça. On ne les a pas oubliés. Si la France elle les a négligés, ou les on est prêt à les accueillir s'il y a vraiment une loi pour les accueillir.